خوتي خواتاتي صباح الخير عليكم، جيسبر راكم ملاح باسكو حنا بور اون فوا رانا ملاح اليوم. علاش رانا ملاح؟ باسكو رانا في لافور انترناسيونال دالجي كنا ندورو وتلاقينا افيك ان جون الجيريان عنده اون بريونت ايدي. الجون هذا اسمه سي طالب احمد، il nous vient de Gardaya directement où il a depuis 3 ans commencé un business original اللي هو exploiter des pots de lapin. Les pots de lapin هذوك قنين حنا اللي نشوفوهم يعني يقول لك حنا ما عندهمش قيمه. هذه لي لابان ils ont des pots très douces كتشوفوا فيهم. C'est un tissu très recherché وحاب يكسبورتيه jusqu'au pays nordique كيما لا بولون كيما لا نرويج كيما لا روسي. خويا طالب يعطيك الصحة، حكينا بك خويا طالب كيفاش جاتك ليدي هذه كومون تو ا كومونسي ا فير يعني دي بو د لابان، يعني كيفاش ليدي هذه جاتك؟ فوالا انا j'avais une formation universitaire, j'ai un master et après عندي un frère qui est un agronome. On voulait faire un petit projet ensemble. On a pensé plusieurs projets. On a tombé sur ce projet-là d'exploiter le lapin parce que ça vient d'aller très riche, elle est très bien pour la santé humaine. On a commencé des petits essais dans le domaine d'élevage, exactement. Dans l'élevage, ça n'a pas bien marché. On voulait, bon, l'élevage, c'est un truc qu'on peut le faire. Mais le problème c'est يعني درنا لو سيركوي تاعنا باش نخدموا كاع لي فيليير تاع لو لابان. ومن بعد قلنا نبداو باللي صعيبه هي لو طاناج. لو طاناج هذه ضربنا فيها واحد 3 زون خدمه باش طاناج يعني تخدم لابو تاع لابان، تخدم يعني باش تخرج تيسي تخرج كيما الجلد تاعو تخدموا. فوالا ضربنا واحد 3 زون خدمه باش لقينا رواحتينا معاها باسكو سي بو فين اللي تري ديليكات عندها بزاف لي كونتران تاعها يعني ميتريزينا. مي اسكو لي ريشيرشي دون المارشي الجيريان ولا دون المارشي مونديال؟ باسكو انت تقول حاب تكسبورتيه، حكيت لي درت ميم ايتود، درت دراسه باش تكسبورتيه حتى لي بي لا روسي لا بول لا نرويج يعني كانوا يقدروا يعاونوك. اسكو لا بو هذه اسكو لي ريشيرشي ريالمون؟ لي ريشيرشي مي سي لا ميكونيسونس تاع يعني البوبليك الجيريان. البوبليك الجيريان كيف هذا الدومين هذا مازال شويه اون ديفلوب. حنا ميم كولابوراسيون افيك دي زيلفور افيك دي سو كي فون لا فياند لا بان. سي لا فيليير هذه راهي كيما نقولوا راكده شويه. علاش راهي راكده؟ راهي سي كيما قلت لك قبيله سي لا ميكونيسونس تاع لو بوبل الجيريان بالفايده تاع لافيون تاعو، بالفايده تاع بون اون في لا ريكوبيراسيون دي بو كي سون اباتي يعني الناس اللي تحتاج لافيون تاعها. وانا ماشي نحنا نذبحوا اللحم بعد نطيشوا، لا ما نديروش هذه. حنا ريكيبير لي بو من لي زاباتوار. وهادو لي بو تقول حنا بالك الجيريان ما نعرفوش لا فالور تاعهم، مي اون اوروب يعرفوهم يعني سو تيسو يعني كي ناخذوه يعني ريشيرشي واش نخدموا به، واش يديروا به لا بو. هاد لا بو هذه تدخل بزاف دي دومين، سا برودوي كيما نقولوا جينيريك، يدخل في الدومين تاع لا ديكوراسيون، يدخل في الدومين دي ساك لي ساك، يدخل مام في الدومين تاع اللبسه. فوالا لي شال لي بوليرو الشاشات هذوك تاع اسمها في بلايص اللي البرد فيها في شابو. فوالا لي شابو اكزاكتومون. وقول لي خويا باحمد يعني بكل يعني براغما يعني افيك رياليزم، اسكو انت من غردايه تقدر تخدم دي بو وتزيد تبعثهم حتى لوروب؟ اسكو سي بوسيبل؟ اسكو انت قادر على البروجي هذا؟ لا نحسب اني قادر، على في الكاباسيتي تاعي نقدر نخدم الخدمه هذه. سي با كونطون فون بو كيما يقولوا. لكن نحبوا حاجه لازم نديروها. واش خصك؟ واش لازم لك باش هادو لي تيسيو تاعك تخدموا انت لي بو د لابان دو الجيريان باش يلحقوا حتى لوروب؟ واش خصك؟ عندنا بتي بروبليم في الكوميرسياليزاسيون و ميم لي زاباري تاعها والوتياج تاعها لي تري سبيسيال اللي بتي بو كيما نقولوا انتروفابل. هذا ديجا دي خدمه يعني كانت 100% فيها لا هذه الخدمه هذه. دونك بور فار ان اكسبورتاسيون il faut avoir même des matériels des trucs. حنا رانا on est en train de développer des petites machines qui peuvent nous aider. Même on voulait كاين دي شان on voulait les importer. وقول لي لا فالور ايكونوميك
est-ce que هادو لي بوي يسقاموا غاليين à l'étranger est-ce qu'ils sont recherchés est-ce qu'on peut payer يعني est-ce que فيها دي رونتري دوفيز مليحه لالجيري السيكتور تاعكم فوالا هاد لابو هادي اللي غوشيرشي في لوروب يعني غوشيرشي مي on peut rentrer des devises avec voilà c'est un peu احنا والله ريكيبار يعني والله ريكيبار من واسمه والله ريكيبار دو بوين دو في دو لا بروتيكسيون دو لونفيرونمون يعني باش لو كان هذه تخليها يعني راح دير انور دير كبيره حاشاكم يعني من بعد والله ريكيبار ولا فيتها نخدموها ستي فالور يعني لو كونتكست يعني ندخل فيها لو كونتكست سوسيو ايكونوميك يعني تخدم الناس واسمو تحمي البيئه وتحمي البيئه اكزاكتومون اون فا ليكسبورتي ميم نخدمو ميم دي تريك بور المارشي الجيريان المارشي الجيريان وفي ليكسبورتاسيون واش كاين دو لابان اون الجيريا اسكو اللابان كاين في الجزائر ماشي مخصوص فوالا هي اللابان كاين في الجزائر كاين مي البروبليم تاعو لا كونسوماسيون تاعو ناقصه سي كيسيون كاين اللي يتربي كاين الناس اللي تربي مي يقول لك توجور يبدا يخدم بعد يوصل عنده ليميت علاش كاين اللي يديرون باستون كاين اللي يديرون دوزيام اكتيفيتي لا خاطر شو علاش وعلاش سي لا ميكونيسونس تاع الناس والاكتيفيتي هذه خويا باحمد اسكو نقدروا بو كري فيها دي زومبلوا لو كان ديفلوبيوها اسكو كاين دي بي اسكو كاين بلدان معروفين بالتربيه تاع الارانب هذو لي لابان وبلي بو تاعهم يخدموهم اكسبورتي اسكو دي زيكزامبل بون نعرف ان اكزامبل هنا في تونس واحد نعرفو تما كان يدير ليكسبورتاسيون كان يخدم ما شاء الله يعني في الدومين تاع لا دونك كونت اون فو اون بو سي سا خويا اكزاكتومون يعطيك الصحة خويا محمد on te souhaite bon courage وكيما شفتوا خاوتي خواتاتي il suffit juste d'avoir une idée originale voilà un enfant de l'Algérie profonde on te souhaite bon courage نلقاو ان شاء الله في ساعة الخير وان شاء الله نشوفوا لي بو تاعك في لابولون ولا في لا روسي